السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم يا البنات في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفتي لنهار اليوم زعلوك مروكي والله مغربي على طريقتي. نتوكلوا على بركة الله ونبداو في الوصفة. هنايا بما انه فصل الصيف والدنجال متوفر بكثرة، حبيت ندير قبل ما يخرج الصيف ندير به وصفة والله اثنان. هنايا كما راكم تشوفوا جبت مقلة درت فيها 3 ملاعق نتاع زيت وخليتهم يسخنوا على نار متوسطه، ومن بعدها جبت 3 حبات نتاع دنجال يعودوا كبار زينين، قشرتهم وغسلتهم وقطعتهم مربعات صغار. المقله اللي راح نطيب فيها ماذا بيك تعود عندها غطاء، الا ما كانش عندها الغطاء نتاعها ديري لها صفحة ولا صنيوه عادي مش مشكل. نتم نقلب في هذاك الدنجال مع الزيت ورشه تاع ملح مليح حتى نحس الدنجال تاعي ولا اللون تاعو ذهبي فاتح، ونشوفو دخلو الطياب. الطياب دخلو بيا، يعني كل ما نقلب نقطيه بالمقطع تاعو. ومن بعدها نجيب 3 حبات نتاع طماطيش نسكرفجهم، درت معاهم ملعقة صغيرة نتاع طماطيش مصبره، درت معاهم ملعقة صغيرة نتاع الدرسه تاع الثوم والحشاوش اللي درتهم مع بعضنا في الفيديو السابق، درت معاهم ملعقة نتاع عكري، ملعقة نتاع عرق اصفر، ورشه تاع فلفل اسود. وبديت نخلط في المواد اللي ضفتها من الاخير مع الدنجال تاعي، ونقص النار، قلت لكم نديرها نار متوسطه ونخليها تتجمر على مهلها، ومرة على مرة نفتح المقطع ونقلب، ما نخليهاش معناها دائما هيك حتى نلقاها ملصقت لي من تحت، لا لا، ساعة على ساعة نقلب. كيما راكم تشوفوا هنايا شغل نخليه يتجمر حتى البنه كاملة تدخل في الدنجال. كيما راكم تشوفوا هنايا المقله تاعك تولي عندك مغطى، الا ما كانش ديري سنيوه ولا صفيحه علاه باه البخار هذاك يرجع للدنجال ويطيبو. كيما راكم تشوفوا، شوفوا راني ساعة على ساعة نقلب. ايه نسيت ما قلتلكمش مع الطماطيش راني دايرة 2 دايرات صغيرين تاع فلفل مقطعتهم رقيق رقيق، الا كان ما عندكش فلفل ديري مقيرف تاع هريس. شوفوا الله يبارك فاش راها خثارت وتجمرت، وكما يقولك البنه تاعها دات من بعضها قاعدتين. هنايا واش ندير، نجيب مقلة وندير فيها من 2 ملاعق حتى 3 ملاعق زيت، ونقسم الخليط نتاعي على 2، نص نخليه ساك خليه كيما راها طابت، النص الثاني نحوس نديرو واحد الشكشوكه جاية اسمها المخ الكاذب، فهمتي؟ تعودي تاكلي فيها وكانك تاكلي في المخ. اما لا درت 2 حبات تاع بيض و2 حبات تاع فرماج ورشه ملح ورشه فلفل اسود، وكبيتهم كاع عيسينا على هذيك الشكشوكه اللي درتها في المقله وحدها على جهة، وغطيتهم ثاني بالمقطع. كيما راكم تشوفوا، ونقصت عليها النار وخليتها طيب في قرضها. شوفوا الله يبارك هنايا ها هما ينوجدوا في زوج، هذيك بالبيض والفرماج وهذيك بلا بيض بلا فرماج، واللي فيها البيض هذيك تولي بنتها نقولوا كانك تاكلي في المخ. شوفوا هنايا راني نوري لكم فيهم. شوفوا الله يبارك هذيك اللي راها في هذه اللي راها في الطباخ كيف راها معلكه وبنينه وزينه. وهنايا وصلت نهاية الفيديو، نقول لكم ان شاء الله يعجبكم، والى الملتقى.